قال لها دابا باك الا عطى لخوك 50 درهم باش يجيب قلب ديال السكر، اشحال غادي يرد ليه في الصرف؟ هو يجاوبو التلميذ قال لها ما غادي يرد ليه والو. هو يقول ليه المعلم انت كسول وما كتعرفش الحساب. هو يقول ليه التلميذ وراه انت اللي ما كتعرفش خويا استاذ. قال لك هذا واحد قال لمراتو البارح كنتي ناعسه وكنتي كتسبي فيا، وهي تقول لها غير جاب لك الله. ورد لها وقال لها اجاب لي الله شنو؟ هي تقول لها اجاب لك الله بلي كنت ناعسه. قال لك هذه واحد الام مشات تزور ولدها في الحبس، وهي تسولو قالت لها كيف دايره حالتك انا وليد؟ هو يقول لها واكلين شاربين وما خاصنا خير. وهي تقول لها ودير عقلك يا وليدي باش ما يجريوش عليك. قال لك في اوروبا ملي كيدخل راجل لدارو وكيلقى مراتو كتبكي كيمسح لها دموعها وكيقول لها ملي كتبكي كتولي زوينه، ولكن ملي كتكوني مبتسمه كتولي اجمل مرا في هذا العالم. ايوا وكتبتسم المرا وكيخرجوا يتعشاو على برا. وها في المغرب ملي كيدخل راجل لدارو وكيلقى مراتو كتبكي كيقول لها ويا هاد المخلوقه علاش كتبكي؟ عاوتاني يقول لها يا امي انت على زهري العوج واسكت. ومن بعد كيبدا يحقق فيها مزيان وكيقول لها ملي كتبكي كتعودي تشبي على خوك المعطي او كتبتسم المرا، وكيقول لها ملي كتضحكي كتولي تشبي باك الحاج بوعزة او كتنفجر المرا بالضحك وكتنوض تعجن مسمين وهو كيعمر عتايو او كتعمر الفرحة في البيت. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف ما العادة اخوتي ديروا.